بسم الله الرحمن الرحيم. بصفتي عسكري تونسي نحب نوصل رسالة لأهل داعش. راكم ماكمش رجال وعمركم ما توليوا رجال. تدعيوا بالإسلام والتكبير نهار وليل نهار وليل، الله أكبر الله أكبر، انتم والله ما تعرفوه. انتم قداه كلكم؟ 50 60 70 ألف. نحن نقولوا عنا 1000 عسكري في جيش تونس، أشرف منكم وأرجل منكم ومستعدين ندافع على أمك وأختك اللي أنت خليتهم طيش أنا هنا في تونس. إن شاء الله تفهمني يا غالي، يلي تفهم، يلي تدعي بدين الإسلام، يا موسخ، يا حثالة المجتمع، مسخت لنا ديننا قدام العباد الكل. تبيعوا في دين الإسلام كاكا، تذبحونا في إخواتنا كاكا، تضربوا في أصحابنا كاكا. وعلى فكرة ما ضربتوناش وما قتلتوناش كاكا، قتلتونا بالغدرة. كنت تحب نجبدوا الأرشيف نتاع حرب العراق وحرب أمريكا، ما يسالش. قداش من عسكري امريكي مات بالغدرة، حاجة عادية ما تفتخروش بها هذيك. الحمد لله يا رب، الحمد لله. حتى اللي ماتوا شهداء يدافعوا على جال بلادهم، لا ضربوا على الفلوس لا ضربوا على حتى حاجة. اما انتم ما فيكم حتى واحد راجل ما يكسب حتى واحد ريحة الرجولية، وبكلكم ما تنجموا تعملوا حتى حاجة لتونس. تونس هذه ما يمسها حد، عندها رجالها واقفة عليها. ان شاء الله message يوصل لكم يا مخنثين يلي ماكمش رجال. السلام عليكم.